السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير ويلقاكم في الفيديو باحسن الاحوال يا ربي. ونروحوا للاخوات اللي انضموا للقناة والاخوات اللي اول مرة كيشاهدوا القناة ديالي، كنتمنى تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. هنا كما كتشوفوا معايا عندي ثلاثية بالعقيق مهرس، صراحة الله كتجي زوينة وانيقه وخفيفة في نفس الوقت وكطلع دغيا، واي واحد يقدر يخدمها بطريقة جد مبسطة. عندي الخيط مبروم على جوج ديال الشرط والابره بطبيعة الحال ديك الرقيقة اللي كنخدموا بها العقيق مهرس. هنا غادي نعمل بناء غرز ديال 3 الغرزات باش نبدا الخدمة ديالي. غرز نحاول نقرب لكم الكاميرا واحد شويش باش هكا تبان لكم الخدمة مزيان. هنا كنضرب في الثوب وكنرجع نخدم في الغرزه ديالي الاولى. نضرب في الغرزه الثانية، الغرزه الثالثة، نضرب في الثوب ونرجع نضرب الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، ونخلي هاد الغرزه الثالثة. غندير العقيق هذا مهرس كما كتشوفوا معايا، وغادي ندير رقيقه نخلي هاد الغريزة هذيك ما غاديش نضرب فيها، غادي نخلي واحد المسافة وكنضرب في الثوب. كنجي من هاد العقيقة هذه كندير في الراس ديالها كندير غريزة، نعاود نعمل عقيقة، نعاود نضرب غريزة هذه، نضرب في الثوب، نضرب هاد الغريزة هذه، نعاود نعمل رقيقه ونشبر العقيقة ديالي وكنضرب نعملها في الخيط وكندخل الابره ديالي في وسط هاد جوج العقيقات اللي هنا. نعاود نضرب هاد الغريزة هذه اللي عندي هنا ونضرب في الثوب، نضرب هاد الغريزة هذه الاولى ونجي لهاد العقيقة هذه كنضرب في الراس ديالها باش كنكون غريزة. نخلي واحد المسافة عاوتاني هنا بهاد الطريقة هذه، نعمل عقيقة وعاد يمكن لي نضرب في الثوب. يعني الا عملت خيط غادي يجيني واحد الجهة فيها 3 العقيق وجهه عندي فيها 2 العقيق. الوغ شنو غنعمل؟ غادي نفسخ الخيط ديالي من هاد الجهة هذه وغنخلي المسافة واحد المسافة قصيرة باش ما تجينيش الثلاثية ديالي العين ديالها بزاف محلولة بزاف. غادي نجي. دابا نعمل عقيقة. نخلي واحد المسافة وكنضرب فيها. نعاود نضرب غريزة في هذا الخيط. نشبر عاوتاني عقيقة ديالي اخرى، كنعملها في الثوب وكنضرب بحال هاد الطريقة هذه. غادي نرد الخيط الاول، الخيط الاول هي الخيط بهاد الطريقة هذه وكنضرب. نعاود نضرب غريزة اولى، نضرب في الثوب، نرجع نضرب هاد الغريزة هذه. نعاود نعمل العقيقة ديالي ونطلع في وسط جوج الخيوط اللي عندي هنا. نطلع في وسط جوج الخيوط هادو اللي عندي هنايا، وكنكمل 3 ديال العقيقة ديالي اللي عندي في الوسط، وكنضرب في هاد الغريزة اللي عندي هنا. نضرب في الثوب، نضرب في الغريزة الاولى عاوتاني، ونضرب خد غريزة من اول راس العقيقة هكا باش نعمل العقيقة ديالي الثانية الاولى، ونخلي واحد المسافة ونضرب في الثوب. ها نخلي واحد المسافة وكنعمل الغريزة ديالي في الثوب. خلي واحد المسافة وكنضرب فيها عاوتاني. كنجي لهاد راس العقيقة وكنعمل الغريزة ديالي بهاد الطريقة هادي ساهله، وكنجي كنعمل عقيقة. نرجع نضرب هاد الغريزة هادي، هي فيها عندي هنايا اولى، نضرب الغريزة الثانية، نعاود نضرب في الثوب، نعاود نضرب الغريزة الاولى، ونضرب عقيقة، نعمل العقيقة ديالي. نعاود ندير عقيقة، نطلع في وسط جوج العقيقات، نضرب في الغريزة اللي عندي هنايا، نضرب في الثوب، نضرب هاد الغريزة ولا ناخد غريزة من هاد العقيقة هادي هكا، نخلي واحد المسافة عاوتاني كنعمل العقيقة وكنضرب. نعمل العقيقة ديالي في الابره، نضرب في الثوب، نعاود نضرب غريزة هنايا في الاول، كندخل عقيقة، كناخد غريزة الاول، نضرب غريزة ثانية، نضرب في الثوب، نضرب غريزة الاولى، ندير عقيقة، نعاود نضرب هاد الغريزة هادي، هذا نضرب هاد الغريزة هذه، نضرب الثوب، ونضرب هاد الغريزة عاوتاني هذه الاولى، ناخذ غريزة من الراس ديال العقيقة، ها هي كما كتشوفوا معايا، عاوتاني نخلي واحد المسافة وكنضرب في الثوب. نعمل العقيقة ونضرب في الثوب عاوتاني، وكنرجع كندير غريزة في راس العقيقة، وعاد كنعمل عقيقة اخرى. نعاود نضرب في الغريزة الاولى، ها هي. هكا كنستمر بنفس الطريقة. كنتمنى من الله ان الفيديو الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو طبعا ما تنسوناش بال like وشي commentaire زوين، وتبعوا الفيديو وبقوا معنا حتى الاخير. وهكا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. قبل ما نزيد نطول لكم الشرح واستمروا مع الفيديو حتى الاخر.